بس قولي ايش فيك؟ ليش صافن؟ Wait. وش ماله متخصر؟ شكو شكو؟ منو مات؟ رحمة، احب اقول لك شيء، بس صار شيء. ايه. انا ما فيني. ليش؟ ها؟ ليش؟ والله ما فيني. كان اولا اخونك، ثانيا ما عنده اخلاق، ثالثا يعني حتى جبر. اهم شيء اخلاقك. هن هذا الخرب وهذا الجسم، بس على رجلي صار 30 ورقه. يعني بس تحكي انا كل ما رجلين، يعني بس على رجلي 30 ورقه. استاهل وما استاهل؟ شنو هو؟ استاهل وما استاهل؟ خلت تستاهل بالفلوس. الغالي للغالي. بس انت مشتري نعال. لا، انا مشترية مو نعال، مشترية سكربيني. شنو هو؟ سكربيني. منو هذا سكاربيني؟ شنو سكاربيني يا ولد؟ ايش فيك؟ يعني هي هاي. راجعين. هي هاي يعني شدتها بس هاي الكم يوم مال خطوبة. وشدتها العملية مال البواسير ما ردت لي هيك. شد السالفه، والله انا اضحك علي كان ما في. امشي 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 امشي، الله يعافيك. شنو والله ما ضحكنا أمشي. قدام. يا ولد، شوف لك واحد يستاهل.